الاخوان السلام عليكم. لقيتوني في الضيافة واحد الصديق ديالي سميتو سعيد، عرض عليا يعني نشوفوا عنده الدواجن تبارك الله، عرض عليا نتولع وبغيت نولعكم معايا. يلا تبارك الله عليكم، اجي نشوفوا ونتعرفوا على هذا الخير هذا وهذا الحيوان البسيط اللي هو الدجاج. والدجاجه سبحان الله كيف ما كنت سمعت من خالتي خديجة، كانت قالت لي هاد البقرة كانت عندنا دجاجه وبيضتنا دجاجه وفقصنا الوليدات ديالها وبها شرينا غلمه، ومن الغلمه لجوج غلمات. الله يبارك، انتم كتشوفوا الله يبارك. اجيو ندخلوا معاه، ندخلوا مع سي سعيد. يلا بيبي عيشه ماتت والجمال. اجيو الاخوان معنا السي سعيد يولعنا. سير السي سعيد سير. الله يبارك الله يبارك، الله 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 الله. هذا الفيوم ياك؟ جميل جميل. هذيك الغزالة هذيك، الله يبارك، الله الله تبارك الله عليك، الله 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 الله. جميل، ما عندي ما نسالك. مشروع رائع صراحة، والله يبارك لك في هذا الخير السي سعيد. الله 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 تبارك الله، الله يا ربي، الله يا الله يا ربي، الله يا ربي، الله الله الله. البيبيه هذه الغزالة ولا اه الحبيبة والغزاله، واش كديري؟ بيض تسيب ليها. الله الله والحبيبه، الله يبارك، الله الله يبارك، الله يبارك. كيف العلاقة ديالك السي سعيد مع هذه الهواية؟ خويا هذه هي الهواية ديالي، كنعيش هكا دائما. اذا نقدروا نقولوا حتى يمكن يكون هذا المشروع البسيط يكون مثلا السبب ديال القوت ديالك مثلا. مرحبا. ياك؟ الله اكبر. ومقتنع، انت مقتنع؟ الحمد لله، هذه هي طبيعتي، انا تقريبا 24 سنة. يعني كتاكل به الخبز؟ مرحبا ايه. الله كاين الخبز، كاين. تبارك الله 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 الله، ما شاء الله تبارك الله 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 الله. دابا هذا الخير مثلا شحال الثمن هذا الخير هذا؟ هذوك كوبي 50000 فرنك. لا دابا هذا الفروج بوحدو شحال الثمن ديالو؟ هو مالتو. لا هذا الفروج مثلا. هذاك تقريبا 7800. شحال 7000؟ قول 350 درهم. 350 درهم. عرفتي 350 درهم؟ إيه، إيه. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. اجي واش كتفقصها بطريقة عادية؟ كتخرق الدجاج عادي؟ تنخلطو عادي وتنديرو الماكينة. عندك الماكينة؟ إيه. ديما نسالك. الله يبارك الله يبارك، تبارك الله عليك، تبارك الله على سي سعيد الصديق ديالنا. الله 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 الله، الا جيتي مضخمنا في الطبيعة تبارك الله. اجي وكداويه ياك؟ إيه، عندي الدواء تنداوي. نعم. ال vaccin. حيت الله يحفظ مثلا ملي كيوقع شي مرض كيمرض كلشي، الله يحفظ ياك؟ تيكون عندي ال vaccin، تيكون كلشي تندير لهم. نعم. ديالهم الشغل ديالهم. لا تبارك الله عليك، والله الا تبارك الله عليك. حتى انا صراحة هاوي لهذه الهواية، والله محب لهذه الهواية. هذا عندي هنا. بسم الله بسم الله، يا ربي بارك يا ربي يا ربي بارك. تبارك الله تبارك الله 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 الله، الخير ربي، الله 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 الله. عندك الفلالس تبارك الله الله الله، تبارك الله على الخير د مولانا. الله يا ربي الله يا ربي الله يا ربي الله الله يا ربي الله يا ربي الله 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 يا ربي تبارك له يا ربي يا ربي تبارك له يا ربي يا ربي يا ربي. دابا هادشي واش مفقس بالعاديه ولا بالماكينه؟ لا، هذه الماكينة. جميل جميل. انا في جيت. جميل. الماكينة. اذا انت انا هويتيني وصراحة عطيتيني واحد الطاقة تنقدر نعمل هذا المشروع هذا، والله الله يبارك. دابا هنا كيبان هذا الشيء بسيط، دابا هنا شحال يمكن يكونوا ديال الفلوس تبارك الله؟ هذه هنا دابا هذيك commande ديال 440. 400 بيضة هنايا. هي 400، ما كاينه شي 500. شحال كتبيع مثلا البيضة؟ دابا صحاب الفقاسه تيديو ب 50 ريال، 2 دراهم و50. الله الله، دابا واحد الثمن راه مزيان. صحاب الفقاسه تيديو. هذا الفيومي. الفيومي والعادي. الله يبارك. كاين l'australorpe وكاين ال Sussex. الله الله الله. هذا l'australorpe وال Sussex، ها هو. ديال العادي. ديال الدجاج العادي هذاك. هذا ديال ال Sussex. شنو تسمى السوسيط؟ وهذه 10 دراهم. اييه، علاش؟ بان 10 دراهم. l'australorpe يلاه داخله هاد الدجاج من برا. يعني كيقولوا يعني مهجن ياك؟ مهجن. مهجن، هذاك بوحدو. آه. هذا. الله الله. البط. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الخير والله الا الخير، تبارك الله عليك السي هذا سعيد. ديال الوز. الله تبارك الله تبارك الله، الله يبارك لك. دابا قول لي شحال هنا مثلا يكون ديال الفلوس تبارك الله في هذا البيض؟ هذاك تقريبا شي 24000 تقريبا. شحال 24 2000 درهم؟ 1200. 1200 درهم، الله يا ربي الله. وشحال مثلا هذه الحصيلة، شحال باش جمعتي هذه الحصيلة الله يبارك؟ تقريبا تكون عندي 70 60 بيضة في النهار. الله يزيدك من فضله اخي، الله يبارك لك، الله يجازيك بخير. وصراحة الله يجازيك بخير، الله يرحم الوالدين، الله يرحم. يعني كيف كيقولوا ثمنها قليل واجرها كثير. ها والله الا انت الله تعالى كيجازيك، كتهلا في الحيوان، والراحمون يرحمهم الرحمن. المهم حالتهم الله يجزيهم بخير، تبيعوا ياكلوا ويشربوا وداك الشيء تيجيو. نعم، الله يبارك لك، الله يبارك لك اخي، تستاهل كل خير، تستاهل كل خير. خويا سعيد تبارك الله عليك، خذ معك هاد الذكرى خويا سعيد، تبارك الله عليك وشكرا. حنا سعداء كنشوفوا الناس كيهتموا بهذا الحيوان هذه هي الطبيعة. يعني هنا كتعلم الرحمة وبزاف الانسان ما يستافد. هذه هي. والله يبارك فيك. هنا ديال- وجبتيني يعني نتولع بهذا الجمال. الله يبارك فيك، الله يجزيك، الله يحفظك. واحد الانسان ديال الله يحفظك، الله يحفظك خويا سعيد، تبارك الله عليك، الله يسعدك في الدنيا والاخره. تهلا خويا سعيد، تهلا تهلا تهلا. الاخوان تبارك الله عليكم، الصديق ديالنا مسكين شافني دايز بالبيكالا وعرض عليا مسكين ندخل معاه لهذا الخير ديالو، وانتم شفتوه تولعنا مع بعضياتنا، عنده حتى الحجل، ها انتم كتشاهدوا. الله يبارك، الله يبارك. يلا السلام عليكم، ونتمنى لكم يعجبكم هذا الفيديو. متابعي قناة أبو حفص حيلي، لا تنسى دعم المقطع بلايك، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلك الجديد. دمتم أحرار، والسلام عليكم ورحمة الله.